مشاهدينا الكرام، لا تبخلوا علينا بالاشتراك في القناة وترك تعليقاتكم وعمل لايك للفيديو، جزاكم الله ألف خير. الجزائر تتلقى صفحة جديدة بسبب الصحراء المغربية ضيعت على نفسها استثمار عملاق الأدوية السعودية شركة تبوك 16 مليون أورو. وحسب موقع فاس نيوز الإلكترونية، انسحبت عملاق الأدوية السعودية شركة تبوك من الجزائر بعدما كانت تنوي هذه الأخيرة استثمار 16 مليون أورو في معمل بالجزائر. وأتى هذا الانسحاب للشركة العملاقة بعد عدم قبول الكابرنات إشهار الشركة السعودية خارطة المملكة المغربية الشريفة كاملة غير مبتورة من صحرائها بمقرها بدولة العسكر بالجزائر، تماشيا مع الموقف الرسمي للمملكة العربية السعودية الشقيقة الداعمة لمغربية الصحراء كباقي الدول العربية. وليعلم الجميع، المغرب في صحرائه والصحراء في مغربها، إلى أن يرث الله الأرض من عليها. شكرا للمتابعة والسلام عليكم.